السلام عليكم. أهلا بيكم. لو أول مرة تشوفوني، أنا سارة، ودي قناة وصفاتي. والنهاردة هنعمل مع بعض صينية البطاطس بالكفتة، من أحلى وأسهل الطرق اللي ممكن تعملوا بيها صينية البطاطس. وكمان هي وجبة اقتصادية جدا، يعني بنص كيلو بس من اللحمة المفرومة وشوية من البطاطس هنحضر صينية تكفي كل العيلة. يلا بينا نبدأ ونشوف حضرناها ازاي. اول حاجة هنحضر الكفتة. معانا نص كيلو من اللحمة المفرومة، وبصلة كبيرة مفرومة، وبقدونس، وبهارات عبارة عن فلفل اسود وبابريكا وكمون وكزبرة، بهارات لحمة، ومعلقة من الملح. هبدأ اضيف البصل والبقدونس والبهارات على اللحمة واخلطهم كويس جدا. هبدأ اشكل الكفتة على شكل كرات بالشكل ده. بعد كده هنضغط عليها ضغطات خفيفة كده لحد ما تبقى معانا بالشكل ده. بعد كده معانا بطاطس متقطعة بسمك متوسط بالشكل ده، ومعايا كمان حلقات من البصل وحلقات من الفلفل وشرائح من الطماطم. في صينية أو بايركس مدهون بالزيت هبدأ أرص الخضار والكفتة بتوعي بالشكل ده. هرصهم بالتتابع كده لحد ما أخلص كل الكمية. ودلوقتي هنحضر الصلصة اللي هنضيفها على الصينية بتاعتنا. هتكون عبارة عن معلقتين من الصلصة الجاهزة، وبهارات عبارة عن معلقة صغيرة من الكزبرة والبابريكا والفلفل الأسود وبهارات مشكلة وكمان معلقة من الملح. وضفت عليهم نص كوباية من المية وهخلطهم مع بعض كويس قوي. بعد كده هنبدأ نسقي صينية بالصلصة اللي حضرناها بالشكل ده. وبكده الصينية بتاعتنا هتكون جاهزة علشان ندخلها الفرن.
هغطيها بورق من الفويل بالشكل ده، وهندخلها الفرن على درجة حرارة 180. هتاخد معانا تقريبا ساعة الا ربع. بعدها هنشيل الفويل ونفتح عليها الشواية. وده كان شكلها بعد ما طلعت من الفرن. بجد تحفة، لازم تجربوها. انا هنا قدمتها مع رز ابيض، تقدروا تقدموها مع رز بشعرية او حتى ممكن تاكلوها بالعيش. بجد طعمها حلو جدا. دي كانت وصفتنا النهاردة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم اشعار بوصفاتي الجديدة.